لك شو في؟ لك كل الأجداد إجوا لحتى يدعمونا. هاي الأرض طلعت كتير كبيرة وبمنطقة كتير ممتازة جنب المطار. والخبر الأهم إنه في مستثمر جاي لحتى يدفع فيها 30 مليون. 30 مليون؟ 30 مليون شو؟ أكيد مو ليرة، 30 مليون دولار. دولار! هاي 30 مليون دولار؟ 30 مليون دولار. فارس، شو بك عم تسمعني؟ شو عم تفكر؟ طلال أنت مأكد؟ يعني منخبر العائلة؟ بلا ما نعطيهم أمل على الفاضي. خبرهم، طبعا بدنا نخبرهم. انت ما بتتخيل قديش مسكت حالي قبل ما اخبرك لحتى تاكدت. بس انا شلون ما بعرف انه عندك عمه اسمها عايده؟ لأنه ماما منعتنا نقول اسمها من نحن وصغار. هلا الحقيقه في مشكله صغيره، يعني ما بعرف اذا هي مشكله ولا مو مشكله. طلال إذا صابت هيدا الموضوع ما بيعود فيه مشاكل أبداً. شو هي المشكلة؟ المشكله انه نص هاي الارض لإلنا والنص الثاني لعمتك عايده. والمستثمر اللي بده يشتري الارض حاطط شرط، يا بيشتريها كلها قطعه واحده يا ما بده كل هالشروه. يعني موافقه عمتك عايده على البيعه شرط اساسي. إيه؟ بنحكيها. نحكيها، ليش لا؟ 30 مليون 30 مليون 30 مليون 30 مليون